وعشان نتأكد بنطلب تحليل تاني اسمه ايرن بروفايل، وده بنشوف فيه 4 حاجات تأكد لنا التشخيص. أول واحد هو السيرم ايرن، وده عبارة عن مستوى الحديد في الدم. تاني حاجة هي الفيريتين، وده بيقيس مخزون الحديد. تالت حاجة هي الترانسفيرين ساتوريشن، وده بيقيس درجة تشبع الترانسفيرين بالحديد، اللي بالمناسبة الترانسفيرين ده هو اللي بيشيل الحديد وهو ماشي في الدم. رابع حاجة هي التوتال ايرن بايندينج كاباسيتي، ودي بتقيس ارتباط الحديد بالناقل بتاعه اللي هو الترانسفيرين. وخلينا ابسطها لك علشان دي بتلخبط ناس كتير مننا، وعشان كمان لو حد حابب يفهمها. تخيل معانا ان احنا في موقف عربيات، وعدد الركاب على الارض ده مستوى الحديد اللي هو السيرم ايرن، والميكروباص اللي هيشيل الركاب هو الترانسفيرين. والترانسفيرين ساتوريشن ده هيكون عبارة عن درجة تشبع الميكروباص بالركاب. والتوتال ايرن بايند كاباسيتي هي الاماكن الفاضية في الميكروباص. فبالتالي في انيميا نقص حديد هنلاقي ان عدد الركاب هيقل، ودرجة تشبع الميكروباص بالركاب هيقل، وبالتالي الأماكن الفاضية هتزيد، والمخزون الحديد بالتبعية ليهم هيقل.